السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا مزيانين. بالنسبه اليوم غادي نهضروا شويه على جوجل ادز وعلى سناب شات ادز. اوكي، يعني الادفيرتايزين في المنصه ديال جوجل والادفيرتايزين في المنصه ديال سناب شات. وكيف ما كنقول ديما كنصحك باش انك تبقى كتفهم البرانسيپ ديال لا شوز، عاد تمشي دوز لا براتيك. يعني التيوري عاد دوز لا براتيك، التيوري ضروري منها. كنت ديما منين بدا هاد الترينين وانا كنركز لك على واحد الحاجه، تنقول لك حاول تفهم لو برانسيپ. ما تحفظش ا بلس بي ايكال سي، باسكو كاع هادشي هذا اللي كتشوف فيسبوك انستغرام من هنا 4 سنين 5 سنين يقدر هادشي هذا ما يبقاش ليه الاثر. اوكي، يجيو دي بلاتفورم وحدين اخرين، يجيو دي سوشيال ميديا وحدين اخرين، دي موتور دو ريشيرش جداد، داكور، ولكن لي برانسيپ ديال الاونلاين ماركتينغ وديال الادفيرتايزين ما غاديش يتبدلوا. دونك تبدل فيسبوك ولا تبدل انستغرام، الاساسيات ما غاديش يتبدلوا. هاد الاساسيات هادو هما اللي ديما كنركز عليهم. ولا بروف ديال هادشي هذا اللي كنقول هو انه فاش غادي ندخلوا نكريي واحد الكومباني بوبليسيتير في جوجل وفي سناب شات، غادي يبان لك بلي راه قادر انك دير هادشي هذا راسك. اوكي، الا تبعتي داكشي اللي قلت في الترينين وفهمتيه مزيان، يبان لك بلي راك كابابل انك دير هادشي هذا راسك، وكابابل باش انك دير واحد الاد كامبين جديده في اي بلاتفورم كيف ما كانت، في اي سوشيال ميديا وفي اي سيرش انجين كيف ما بغى يكون. اوكي، ندخلوا لجوجل ونشوفوا لوبيراسيون كيفاش كتتم. دونك فاش كتجي لهنايا لجوجل، الا ما كانش عندك واحد الكونت بوبليسيتير، دونك كيف ما فيسبوك بيان سور، كيف ما فيسبوك تيكون عندك واحد الكونت بيرسونيل، في هذه الحاله هذه اللي هو كونت جوجل يعني جيميل. وكاين عندك واحد الكونت ديال الادفيرتايزر بحال شكل الادز مانجر او البيزنس مانجر في فيسبوك. اوكي، دونك الا ما عندكش واحد البيزنس مانجر هنايا في جوجل، ادير كومونسي باش تكريي واحد لو كونت بوبليسيتير جديد. اوكي، دونك مورا غادي يعطيك باش تكونيكتا بالكونت جيميل ديالك. اوكي، مور ما تكونيكتا بالكونت جوجل ديالك، الاول مره فاش غادي تكونيكتا في جوجل ادز تكليكي على هاد نوفو كونت جوجل ادز، بحال كتكريي واحد الاد اكونت في فيسبوك، داكور. دونك هنايا غادي تجي لهاد الداشبورد هادي. كنصحك تخدم بلو مود اكسبير. دونك vous êtes un responsable marketing professionnel, activez le mode expert. دونك فوالا، موراها كنجي لهنايا باش نكريي واحد لا كومباني بوبليسيتير جديده. بان لكم بلي راه سي لا ميم شوز كو فيسبوك، يعني غير من دابا تقدر تاستيمي بلي غادي ندير الكامبين، مورا غادي ندوز للاد سيت، ومورا غادي ندوز للاد. اوكي، لا ميم شوز. الكامبين باش كتميز بالسميه ديالها وكتميز بالاوبجيكتيف ديالها. من الاول تيعطيك تحدد شنو هو الاوبجيكتيف. وكيف ما كنت قلت لكم، اوبجيكتيف كيتبدل على حساب لي بلاتفورم. كاين دي زوبجيكتيف اللي غادي تلقاهم في فيسبوك وما غاديش تلقاهم هنايا في جوجل، ولا ميم شوز كو هنايا في جوجل بارابور لفيسبوك، سناب شات لا ميم شوز. مي لو برينسيپ كيبقى توجور لو ميم. اول حاجه كنديرها قبل ما نختار لوبجيكتيف ديال لا كومباني بوبليسيتير ديالي، هي كنكريي لو كونت بوبليسيتير، باسكو حتى لدابا راه مازال ما كرييناش الاد اكونت، مازال ما درناش ليه السيتين اب. كنجي لهنايا كريي ان كونت سون كومباني، موراها بحال الاد اكونت في فيسبوك، البي فاكتوراسيون، الفيزو اورير، دوفيز، موراها كنكليكي على انفوي. اوكي، دونك صافي، ها هو كرينا، ها هو الاد اكونت ديالنا راه تكريا. explorez votre compte. Voilà هو لو كونت بوبليسيتير ديالنا. دونك نقدر نكريي كومباني بوبليسيتير جديده من هنايا، نوفيل كومباني. دونك هنا نقدر نحدد لوبجيكتيف. سوبوزون باغ اكزومبل باغي نجيبو ترافيك للويب سايت ديالنا. هاد الترافيك هذا جوجل
كيف ما عارفين يعني تقدر تجيب ترافيك بدي ريشيرش، تقدر تجيب ترافيك بدي بانيير. بالنسبه لي ريشيرش بحال فاش كطابي شي حاجه في جوجل في لابار دو ريشيرش ديال جوجل تيخرجوا ليك دي ريزولطا تيكونوا هما الاولى وتكون مكتوبه حداهم اد. اوكي سو هادوك تيجيو من دي كومباني بوبليسيتير من هاد لو تيب هذا. اوكي ريزو دو ريشيرش، ريزو ديسبلاي باغ اكزومبل، هذاك الشيء اللي كتشوفوه في دوك لي بانيير. كاين جوجل شوبين هذا كيخدم مزيان الاي كوميرس على شيل انترناسيونال. وكاين فيديو نقدروا نديرو بفيديو بيان سور. فين كديرها في يوتيوب. سو فاش كتشوف باغ اكزومبل تكون تتفرج في يوتيوب وتتبان لك شي فيديو بوبليسيتير، كيفاش كنديروها بهاد لا استراتيجي هادي، من هاد الداشبورد هادي. اوكي سو نشوفوا باغ اكزومبل لا فيديو. عندي ان برودوي ولا ان سيرفيس، عندي اون فيديو بوبليسيتير ديال هاد الشيء هذا اللي كنبيع، وعندي ان سيت ويب. سو بغيت نجيب ترافيك لو سيت ويب ديالي من يوتيوب اون يوتيليزون هاد لا فيديو بوبليسيتير اللي قديت. بيان سور لا فيديو بوبليسيتير كسا خدام فيسبوك بو امبورط فين خدام، كتبقى عندها لي ميم برينسيپ. داكشي اللي كنا شرحناه في المحاور ديال الماركتينغ كيبقاو لي ميم بيان سور في اي بلاتفورم فين ما كنتي خدام. اوكي سو نجي باغ اكزومبل الفيديو، نكليكي على فيديو، غادي يطلب مني انني ندير الكونفيغوراسيون ديال الكونفرسيون. سي اوبليغاتوار بيان سور. دونك لا كونفرسيون كيف ما كنت شرحت، لا كونفرسيون في الفوكابولير ديال الويب ماركت هي تحول من واحد لاباج لواحد لاباج. يعني عندك واحد لاباج عندها لو ليان ديالها، تحول من ديك لاباج اللي عندها لو ليان اكس لاباج اللي عندها لو ليان ايكغيك. اوكي هذه هي اون كونفرسيون. سو هنايا تيطلب مني جوجل نحدد واش هاد لا كونفرسيون غادي تكون في ان سيت ويب، في اون ابليكاسيون عباره عن ابل تليفونيك، او لا اون امبورطاسيون. في لو كا ديالنا غادي تكون في لو سيت ويب. اوكي دونك شنو هي لا كاتيجوري ديال هاد لا كونفرسيون؟ بحال الشكل ديال فيسبوك كيف ما كنا شرحنا. لا كونفرسيون بالنسبه لفيسبوك تقدر تكون اد تو كارت، تقدر تكون تشيك اوت، تقدر تكون بيرتشيس. لا ميم شوز بالنسبه لجوجل. لا كاتيجوري ديال هاد لا كونفرسيون هادي واش اشا، واش بروسبي، فورمولير، ليد، او لا باج فيو، او لا انسكريبسيون، او لا شي حاجه اخرى. اوكي دونك في لو كا ديالنا نديرو باغ اكزومبل بروسبي، باغي نبيعو ان برودوي ديال الكاش اون ديليفري. سكي في لوبجيكتيف ديالنا اننا من لو سيت ديالنا نجيبو دي فورمولير. اوكي دونك هذه هي اول حاجه تيطلب منك انك تحددها. الحاجه الثانيه لو نون ديال هاد لا كونفرسيون هادي. نقدر ندير باغ اكزومبل ليد جينيريشن. اوكي الحاجه الثالثه لا فالور. الوغ بالنسبه لا فالور باش نشرح لكم هاد المساله، سوبوزون باغ اكزومبل خدام لي كوميرس على شيل انترناسيونال. سو كل اشا عندها اون فالور، يعني كتبيع واحد لو برودوي. عندك في الستور ديالك باغ اكزومبل واحد لو برودوي اللي لا فالور ديالو 20 دولار ولا 200 درهم باغ اكزومبل. اوكي سو لا كونفرسيون من البرودكت بيج للثانك يو بيج لا فالور ديالها 20 دولار. داكور دونك كل كونفرسيون تتابورتي لك 20 دولار. دونك هادشي هذا علاش كيسولك جوجل في هاد لو كا هادي، تيقول لك utiliser la même valeur pour chaque conversion. الا كليكيت عليها غادي يعطيني نحدد لا فالور ديال هاد لا كونفرسيون ديالي. اوكي في لو كا الاول باغ اكزومبل عندك ان سول برودوي في لو سيت ويب، يعني عندك ان سول برودوي اللي لا فالور ديالو 20 دولار. دونك اي كونفرسيون كيف ما كانت في هاد لو سيت ويب هذا لا فالور ديالها 20 دولار او لا 20 اورو او لا 200 درهم. اوكي سوبوزون باغ اكزومبل عندك بزاف ديال لي برودوي في لو سيت ويب، سكي في كل كونفرسيون عندها اون فالور بوحديتها. اوكي دونك في هاد لو كا هذا كتكاشي هاد لا كاز الثانيه. سوبوزون في لو كا ديالنا ديال الكاش اون ديليفري لا كونفرسيون ما كتكونش عندها اون فالور. علاش؟ لحقاش لا كونفرسيون ما كتعنيش ان اشا. داكور لا كونفرسيون كتعني اون كوموند مازال ما تليفراتش. داكور مازال ما شديناش الفلوس، باسكو الكاش اون ديليفري تنخدمو مختلفين على الاي كوميرس. دونك في le cas ديالنا غادي ندير ne pas utiliser de valeur pour cette action de conversion. D'accord. Sélectionnez le nombre de conversions à comptabiliser par clic ou interaction. Ok. So هنايا شنو كيطلب منك باش نفهمو نخليو
نخليو الستور ديال الاي كوميرس على ليشيل انترناسيونال ونخليو الستور ديال الكاشون ديليفري. سو على ليشيل انترناسيونال كل كونفيرسيون كانت كتكون عندها اون فالور. اوترومون دي عندك واحد الكاستمر دخل باغ اكزومبل البرودكت بيج، اوكي، التحول ديالو من البرودكت بيج للثانك يو بيج عندها اون فالور. سوبوزون دار هاد لاشا هذا تحول من البرودكت بيج للثانك يو بيج، موراها عاود رجع لو ليان ديالك، رجع للبرودكت بيج ودار واحد الكونفيرسيون جديده من البرودكت بيج للثانك يو بيج، اوكي، يعني انه شرا من عندك المره الاولى وشرا من عندك المره الثانيه. دونك في هاد الحاله هذه غادي تقول لجوجل انه يحسب لك اي كونفيرسيون دارت، باسكو كل كونفيرسيون دارت في هاد الحاله هذه راه كتابورتي لك واحد لا فالور، اوكي. باغ كونطخ في الكاشون ديليفري الا دخل باغ اكزومبل شي واحد للبرودكت بيج ورجع عاوتاني دار اون كونفيرسيون من البرودكت بيج للثانك يو بيج، ورجع عاوتاني للبرودكت بيج ودار اون نوفيل كونفيرسيون بقى تيعاودها، دونك احتمال كبير انه هاد لا بيرسون هادي راهي كتفلى، راهي باغا تعمر لي دوني ديالها وباغا تفلى علينا وصافي. دونك ما كاينلاش في هاد الحاله هادي ما كاينلاش جوجل انه بوغ لا ميم بيرسون يعتبر بزاف ديال لي كونفيرسيون الا دارتهم هاد لا بيرسون هادي، اوكي. سو في هاد الحاله هادي تنقول لجوجل حسب ليا غير كونفيرسيون وحده، يعني ميم سي يرجع هو ميم سي يدير لا كونفيرسيون الاولى ويرجع باش يدير لا كونفيرسيون الثانيه، حسب ليه غير ديك لا كونفيرسيون الاولى، اوكي. باغ كونطخ في الحاله ديال سيت ويب اي كوميرس على ليشيل انترناسيونال حسب ليا العدد اللي دار ديال لي كونفيرسيون. دونك هنايا نديرو اون. الوغ الحاجه التاليه اللي كيطلب منك بيريود دو سويفي دي كونفيرسيون. شنو هي هاد المساله هادي؟ سوبوزون دايرين اشهار في يوتيوب، اوكي، دايرين اشهار في يوتيوب، شي واحد شاف لا بوبليسيتي ديالنا دخل لو سيت ويب ولكن ما دارش الكونفيرسيون، شاف الاشهار دخل لو سيت ويب ما دارش لا كونفيرسيون، دازت واحد 4 ايام ولا دازت واحد لا بيريود اكس، عاد تفكر لو سيت ويب ديالنا رجع لو سيت ويب ودار اون كونفيرسيون، اوكي. دونك هنايا تيقول لك جوجل ندير لك التراكين ديال الكونفيرسيون وحدد لي لا بيريود اكس اللي هضرت عليها. دونك لا بيريود اكس هي هذه وعطيك باغ ديفو 30 جور، اوكي. بيريود دو سويفي دي كونفيرسيون ابري افيشاج. دونك الفرق اللي كاين بين هاد الاولى وهاد الثانيه سي كو في الاولى كيدخل لو سيت ويب كيشوف لا بوبليسيتي وكيدخل لو سيت ويب، في الحاله الثانيه كيشوف لا بوبليسيتي مي ما كيدخلش لو سيت ويب، و ابري اون بيريود اكس كيعاود يرجع للسيت ويب ديالك عاد كيدير الكونفيرسيون. سو جوجل عاوتاني كيطلب منك المده ديال التراكين اللي تعطيها له باش يدير التراكين ديال هاد الكونفيرسيون اللي يقدر يديرها هاد الكاستمر هذا، اوكي. سو هنايا انكلور دون كونفيرسيون. دونك هنايا غير باش يزيد لك هاد الكونفيرجن هادي في الداشبورد ديالك. موديل داتريبيوسيون هذا كيصلح في جوجل سيرش، يعني انه باغ اكزومبل واحد الكاستمر قلب على واحد لو تيرم خرجت ليه لا بوبليسيتي ديالك، دخل لا بوبليسيتي ديالك، دخل لو ليان، دخل لو سيت ويب، مورا خرج من لو سيت ويب وعاود كليكا عاوتاني على لا بوبليسيتي ديالك، داكور. دونك بور لا ميم بيرسون تيقول لك جوجل واش نحسب لك اي كليك اولا نحسب لك غير لو ديرنيي كليك. دونك باغ ديفو تتكون لو ديرنيي كليك، او كا او درتي سيرش اد كامبين خليها في لو ديرنيي كليك، كريي اي كونتينيي. دونك هنايا كيف ما قلنا لو برينسيپ لو برينسيپ كيكون لو ميم في اي بلاتفورم خدمتي. شنو هي لا ليزون اللي كاينه بين جوجل ولو سيت ويب ديالك حتى لهاد لو بوين هذا مازال ما كاين حتى شي حاجه. فيسبوك كنا درنا هاد لا ليزون هادي بالبيكسل، لا ميم شوز كاينه في جوجل. باش جوجل يقدر يتراكي الكونفيرجن في لو سيت ويب ديالك خص نانستاليو ان كود في لو سيت ويب ديالنا، اوكي. دونك بور سو فير غادي نمشي للستور ديالي ديال شوبيفاي، مورا غادي نكليكي على سيتينغز، مورا تشيك اوت، مورا غادي نهبط لهنايا لهاد اديشنال سكريبتس، غادي نرجع لجوجل غادي ندير انستالي لا باليز فو ميم، خلينا يا HTML، اوكي. غادي ندير
كوبي لهاد السكريبت هذا، غادي نجي نحطو هنايا. لا ميم شوز بالنسبه لهذا، غادي نجي نحطو هنايا ونكليكي على سيف. اوكي دونك موراها غادي ندير كونتينيي. اوكي دونك اول حاجه السميه ديال لا كومباني بوبليسيتير، مور ما اختارينا لوبجيكتيف ديالها. اوكي دونك نقدروا نخليو هاد السميه هادي. المهم حنايا دابا غير باش كنشرحوا استراتيجي دونشير، نخليو ماكسيميزي لي كونفرسيون. البودجي ديال هاد الكومباني هادي شحال غادي نخسرو في النهار باغ اكزومبل. سو كل نهار غادي ندير باغ اكزومبل جو سي با 100 درهم. بحال كيف ما في فيسبوك دات دو ديبي ديماري ديك لي زانونس سون ابروفي، وما عنده ما كاينش اون دات دو فان حتى كنوقفوا الكامبين راسنا. اوكي دونك هنايا الا كنتي باغي تحصل على دي ريزولطا اكسيليري، سو جوجل كتحاول توري من الاول لا بوبليسيتي ديالك للماكسيموم دو بيرسون، يعني باش كوم سون نون لانديك باش تحصل على دي ريزولطا اكسيليري. اوكي دونك هنايا راه عاطين لك il recommande باش تخليها ستاندار. الغيزو كنصحكم تحيدوا كلشي. البليسمنت بحال الشكل ديال فيسبوك البليسمنت، دونك خلي غير يوتيوب. نفس الشيء بالنسبه لفيسبوك لي لونغ، الاودينس ديالك باش كتهضر شنو لي لونغ زعما، واش بغينا اون اودينس اللي كتهضر بالفرونسي ميم سي ساكنين في المغرب، اولا كتهضر بلونجلي ميم سي ساكنين في المغرب، اولا باش هما كانوا كيهضروا يقدروا يشوفوا لا فيديو بوبليسيتير ديالنا. او كا او باغ اكزومبل عندك اون فيديو بوبليسيتير وداير فويس اوفر كيهضر بالفرونسي، دونك في ديك الحاله دير سيبلي ناس اللي كيهضروا بالفرونسي. لا زون هنا كتختار فين بغيتي دير فين بغيتي الاد ديالك تبان. الو دونك هنايا بالنسبه لي زيكسكلوزيون، الا بغيتي دير اكسكلود لواحد الاودينس لا ميم شوز بحال فيسبوك. اوكي هنايا جروب دانونس. شنو هي الجروب دانونس؟ هي الاد سيت. اوكي السميه ديال الاد سيت، وهنا فين كنديروا السيبلاج ديال الاودينس ديالنا، دوني ديموغرافيك ديالهم الاودينس. لا ميم شوز كتقدر تكري واحد الاودينس، لا ميم شوز بالنسبه لفيسبوك كتكري اودينس وتجي تسيبليها هنايا. اوكي هنايا لا ميم شوز عاوتاني بغينا نسيبليو دي زوم دي فام لاج ديالهم. اوكي الوغ هنايا بحال الا بغيتي تقول لو سيبلاج ديتايي، دونك واش بغيتي تسيبلي باغ اكزومبل بدي مو كلي، يعني الناس اللي كيقلبوا باغ اكزومبل على جو سي با على لو تيرم عرفتش فواتور باغ اكزومبل، الناس اللي كيقلبوا بزاف ولا كيطابيو دي فراز داخله فيهم الكيورد فواتور. اوكي سينو غتختار لو تيم، دونك الناس اللي كيقلبوا على شي حوايج اللي متعلقين بواحد من لي تيم اللي كاينين هنايا. سينو تقدر تسيبلي باغ اكزومبل هاد لاشين يوتيوب هادي، بغيت لا بوبليسيتي ديالي باغ اكزومبل جو سي با كاين واحد الانفلونسر واحد السيد واحد لاشين يوتيوب كتهضر غير على داكشي ديال الطوموبيلات، سو الناس اللي متابعينها وكيتفرجوا في لي فيديو راه باينين الناس اللي عندهم طوموبيلات اللي انتريسي بالنيتشي ديال الطوموبيلات. سو غادي ندير لا بوبليسيتي في لي فيديو ديال هاد لاشين هادي. اوكي او لا واحد لا فيديو بريسيز بغيت تبان فيها لا بوبليسيتي ديالي. اوكي لا ميم شوز كنجي لهنايا لومبلاسمون كنختار شين يوتيوب او لي فيديو يوتيوب. دونك اللي كنصحكم بهم الا بغيتو تخدموا بلي زومبلاسمون خدموا بهاد الجوج الاول، يا اما شين يوتيوب يا اما فيديو يوتيوب. سينو اللي كتجيب لي ميور ريزولطا باغ اكسبيريونس هي لي مو كلي، دونك كتدخل لي مو كلي اللي عندهم علاقه بلو سوجي ديالك. اوكي سو غادي نعاود نرجع من بعد لهاد القضيه هادي ديال لي مو كلي. اون فوا كدير لو سيبلاج ديتايي ديالك، لا فيديو بوبليسيتير خصك تامبورتيها في لاشين ديالك ديال يوتيوب. سو غادي تكري شين ديال يوتيوب، ماشي شي حاجه لي كومبليكي، دونك سي با لا بين باش نوريو هادشي هذا. غادي تامبورتي لا فيديو بوبليسيتير ديالك في لاشين يوتيوب، وغادي دير كوبيي لو لين ديالها. دونك هذه هي الاد،
تكريي اون انونس فيديو، هذه هي الاد. دونك لا ميم شوز، دزنا من الكامبين، دزنا من الاد سيت، دزنا من الاد. اوكي، نفس لا استراتيجي كتبقى. موراها كنكليكي على كريي اون كومباني، لا ميم شوز تيديروا واحد الريفيو مورا واحد 3 4 السوايع كي ابروفيو ليك الاد ديالك وكتلونسا ديك الساعات. اوكي، حاجه واحده اخرى اللي بغيت نشير ليها، فوالا اوتي دو بلانيفيكاسيون دي مو كلي. سو هذا كيتسمى جوجل كيوردز بلانر، دونك اوتي دو بلانيفيكاسيون دو مو كلي. دونك كيعطيكم فكره على لي مو كلي اللي تقدروا تستعملوهم. هنا كيعطيك بحال الا بغيتي تقول فيسبوك انسايتس، يعني كيعطيك دي ستاتيستيك اللي متعلقين بجوجل، بلا بلاتفورم جوجل. دونك كيف ما لاحظتوا، كيف ما كتلاحظوا اي بلاتفورم يمكن لك دير فيها الادفيرتايزين، كتعطي الادفيرتايزرز دي زوتي غراتويتمون باش تعاونهم باش يطلعوا من لا بيرفورمانس ديال لي كومباني بوبليسيتير ديالهم. لحقاش لي كليون غيال ديال هاد لي بلاتفورم هادو منين كيربحوا غيرمون راه هما حنايا وهما الادفيرتايزرز. اوكي، يعني لي كليون الحقيقيين ديال فيسبوك راه هما الادفيرتايزرز، ماشي الناس اللي كيستعملوا الفيسبوك. لي كليون الحقيقيين ديال جوجل راه هما الادفيرتايزرز، راه ماشي هما الناس اللي كيستعملوا جوجل. هادوك الناس اللي كيستعملوا جوجل هادوك راه اون رياليتي راه لي كليون ديالنا حنايا. اوكي، دونك هنايا عندك جوج ديال لي زوتي الا بغيتي تلقى دي مو كلي جداد. باغ اكزومبل انت ما عندكش فكره على لي مو كلي اللي تستعمل، عارف باللي راه شي حاجه متعلقه باغ اكزومبل بلي فواتور، ولكن ما عنديش افكار من غير هاد الكيورد هذا فواتور. اوكي، هنا نقدر نستعمل هاد لوتي هذا. اوكي، نجي هنايا باغ اكزومبل ندير فواتور. فوالا، دونك تيعطيك باغ اكزومبل لي تيرم اللي كيقلبوا عليهم المغاربه، بيان سور هو كيعطيك لو ليو هنايا. اوكي، وكيعطيك شحال لو نومبر دو ريشيرش اللي كيداروا. دونك في المغرب لو نومبر دو ريشيرش باغ موا اللي كيداروا على الكيورد فواتور كاين ما بين 10000 و 100000 ريشيرش اللي كدار في جوجل. اوكي، دونك هنايا عطيك كيوردز اخرين، افيتو فواتور اوكازيون، كليو 4، بيجو 208. دونك هنايا تقدر تكون عندك تقدر دير واحد الماركت ستادي على شنو الطوموبيلات اللي كيتباعوا بزاف في المغرب، وسيرت اجي تقلب على الطوموبيله اللي مشيه بزاف حاليا في المغرب، اللي كتباع بزاف في افيتو، اللي فين ما مشيتي كتلقاها، غتلقى كليو 4 وهي اول طوموبيله طالعه لينا هنايا. اوكي، دونك هذا هو البرانسيپ ديال الكيوردز. دونك كيعطيك افكار جداد على لي مو كلي اللي تقدر تزيدهم في لا كومباني بوبليسيتير ديالك. لا ميم شوز بالنسبه للوتي اللي كنت وريت لكم قبيله، هذاك تيعطيك العدد ديال لي ريشيرش ديال كل مو كلي. اوكي، هذا هو البرانسيپ ديال جوجل ادز. دونك هذه هي الطريقه باش كنلونسيو واحد الحمله اعلانيه في جوجل. كيف ما لاحظتوا الا فهمتي البرانسيپ ديال الاونلاين ادفيرتايزين تيولي داكشي بالنسبه لك كيلعب، يعني تقدر تكريي واحد لا كومباني بوبليسيتير في اي بلاتفورم. لا ميم شوز غادي نمشيو نديروها في سناب شات وغادي يبان لكم باللي كومبليتمون لا ميم شوز. اوكي،